كنقول انا داك خويا ضربت عليه تماره انايا باش ولا هو لاعب كره القدم، وباش هو مشى لاندونيسيا، وباش تزوج، وباش هو عنده وليدات، وانا وعارفني مظلومة ودافع عليا. ولكن علاش انت كتحلف عليا من تما باش تجي تخلي دار بويا؟ لانني انا قلت كلام نابي في ميساجات اللي خاصين ما بيني وما بين المتحرش، وانايا ضربت عليك تماره وكنت كنخلص عليك طوبيس باش تمشي نتايا للتسعيمات، تمشي كان هو في النادي الرجاء البيضاوي باش يمشي يتدرب وباش يكون كويري وباش يكون مني بغى يتزوج وقفت معاه، ومني بغى يسافر وقفت معاه، ومني جات كورونا انا اللي صيفطو انا وخويا، وفي الاخر كيتحلف عليا باش يجي يضربني. علاش غادي يضربني؟ شنو بغاني؟ بغاني زعما نعطي لحمي لداك السيد باش هو يبقى هاني كخويا، باش حتى واحد ما يهضر عليا. انا je m'en fous الناس يهضروا عليا. سميتك العشابي، je m'en fous. الحمد لله ربي اللي هدا ليا ميمتي، الله يخلي ليا غير ميمتي، اما الباقي انا ما كيهمنيش.